شيء. يا ربي من شهر الحين ما حد مر علينا ولا نشد عنا، بلاهم الناس كل من خش في داره وما يدري عن ياره. صدقتي يا أم سعيد، أول مرة في تاريخ الفن العريق يمر شهر كامل من غير ما حد يطلبني حق عرس أو خطوبة. وداعا للذوق الرفيع والفن الأصيل. أي عرس وأي خطوبة؟ أنا قريت عن النت بعض الإحصائيات اللي تأكد زيادة نسبة الطلاق بالإضافة للعنوسة. عنوزة؟ عنوسة عنوسة يعني يوم وحدة بعدها صغيرة وغاوية ومملوحة مثلي تكبر طشونة بس وما حد ياخذها، ينقالها عانسة. أم سعيد، أنتي تتريين حد؟ لا يمي، هذا يمكن طابور المعاريس جايين يخطبون الغزال الدماني المهدود هني. حش مخيسيني عند الباب لين ما قفت قصتي واختربت بشرتي وسوديت. الناس ركبوا دراويش تفتح بالليزر، وانتو حتى جالس ما عندكم. وليش نركب يمي؟ ترى ضارية تكسرين الباب وتدشين. هل يقول كل ما قطعنا سيح يا النوادي. أمي هلا هلا والله هلا، شو هالمفاجأة؟ أقصد المفاجأة. المحل ما يولي يا مخماس، وينك ما تسألين عن الصدر الحنون اللي رباك وطعمك وبدلك بامبرز؟ أنا أشهد إنها الحرمة كذابة. أنا تحريتك بنتي، أقصد نسيتي، أقصد نساك الموت يا الغالية. المهم أنا ما بياي هني عشان أجابل هالويوه الزاوية. أنا يا مخماس ربيتك وانت صغيرة وما قصرت فيك. باين زرع الميانين يطلع رب العالمين يمي. كملي. وأنا اليوم سويت اللي علي وبريت ذمتي ومسؤوليتي قدام رب العالمين. بتبرين مني؟ أخيرا بشرش الله بالخير. لا حبيبتي أم خماس، أنت الخير والبركة. لا تقاطعيني يا الدقل، هاي سالفة حياة أو موت. حياة أو موت؟ وأنا أقول من يومين إيدي تاكلني، كنت حاسة إن في فلوس بتيني. إنزين شو وصيتك؟ بتوزعين الورث وانت بعدك حية؟ يمي برايها، ما حد ضامن عمرها هالايام. وصي يمي وصي. ايه انتن ام خماس، لا بركتب فيك ولا في امك اللي جابتك، ولا صار تفكيرك بتورثني وانا حية؟ ها؟ لا عفا عليك، بس انت اللي تقولين انه بس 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 انا ما بياي عشان اتبرى منك ولا علشان ورثت شيء. انا جايني معرس. شو؟ ريال وناس وعرب ومكون نفسه وما عليه قصيرة. وانا طبعا وافقت، بس هو الله يهديه يقول من عوايد العرب انه خطبني من اهلي، عشان شي قلت لي يهني ويخلص الشكليات. ومنو هذا مسود الوي اللي تجرأ حط عينه عليك وخلاني اقصد اختارك من وراي بدون شوري؟ لابد انه من دار المسنين وياها. بسم الله عليه، هذا بعد شباب شي يودي دار الشياب. عيل هذا اكيد طمعان في فلوسك. لا كله ولا ورث ابويا، هذا حلالي. عدال من زينك ولا من زين ورث ابوك؟ 4 جدور وبيت شعر وبنت عاثرة. لا لا لا، يمكن هالزواج باطل. باطل؟ ليش باطل؟ نحب نتزوج على سنة الله ورسوله. أنا حيد يوميتنا سنة الغرقة والناس ماتوا من اليوع، انتي رضعتي عيال البلاد كلهم. الناس كانوا يجون من الفجيرة وعمان عشان ترضعين عيالهم. يعني أكيد هذا أخوي بالرضاعة. لا تخافين، أنا شيكت، هذا اسمه مو موجود في سجل المرضوعين عندي. وبعدين تعالي، ما من زين اللي رضعتهم، لا طلع منهم وزير ولا وزيرة. لا تحاتين، الريال أصلا أكبر عني. أم خماس وحليل همك، سوالفها وايد تضحك. قصر الكلام، المعرس بيخطبني الليلة، لو ما وافقتي عليه. بيمر علي بدراجة وبشهد وياه وبنعرس له في جزر القمر. يلا بالستر، صاعت الأم صاعت. ها، شو الراي؟ موافقين ولا أبات عندكم؟ لا يمي، كله ولا المبيت. موافقين موافقين. شو هالمصيبة اللي طاحت على راسي؟ يعني يوم امي حصلت ريال شباب ومقتدر، بدل ما تخطفه حقي انا بنتها تاخذه حق عمرها. والله ما هذا اخر زمن. بالله عليك الحين هل مزعلنك؟ اكيد بزعل، وخصوصا انها تقول انه غني وما عنده سوابق، وفوق هذا كله وسيم. هود هود. اقولكم حد هاد سبال في السكة؟ السلام عليكم، انا المعرس. ويدي ويرمس بعد، انت المعرس، انا بنت العروس. يعني عمتي، مساك الله بالخير عمتي. عمت؟ عمت؟ نعم تفضل قول ايش عندك؟ والله عمتي في الحقيقة وفي الواقع. السلام عليكم خالاتي. ويدي روحنا. خلك من خالاتك وجابني هني. ان شاء الله ان شاء الله عمتي. هني قول يا بنتي، ولا اقول لك قول لي يا طويلة العمر. حشة، شو هالمذلة؟ ما يسوى عليك يا ابويا. ان شاء الله بقول يا عمتي، قصدي يا طويلة العمر، اللي تامري به انا مستعد ابوس الجدم واستوي عندكم صغير الخدم، بس المهم لا تحرموني من شبيه الريم واخت الظبي. اشد يا ابوي، كأنك اللي غلطان في العنوان. هاي اللي عندنا ضب لابس ثياب حرمه مو بظبي. لا لا، كيف غلطان؟ انا قلبي دليلي هو اللي يابني بيتكم. يا تتبع خطاها وشمشم شذاها. انف انف الريال شو راوح؟ ما شيء ما شيء يمي، الحب عمي. وانا اشهد عمي وخبل وما عنده سالفه بعد. ها عمتي، اقصد طويلة العمر، بشري عسى طلبي مجاب وقرب لك الاحباب. الاحباب؟ مبدئيا انا ما عندي مانع، لكن عندي شروط ومعايير لازم تلتزم فيها، وفي اختبارات وطلبات واتفاقيات ومعاهدات. حش حرب. أنا موافق، موافق على كل الطلبات والشروط، المهم مني أفوز بقلب شيخة البنات ونعيش في ثبات ونبات ونيب صبيان وبنات. خاطري أطلع من هالدنيا بنتفة ياهل يشل اسمي. ايش تو؟ ايه انت؟ هذه صلاحيتها منتهية من سنين، حتى تخصيب اليورانيوم ما ينفع وياها. خلاص برايه اللي تامرون ببرايه، بس المهم لا تحرموني من الوصال، شوقي تراه مثل اللي يبال. والدم على خدي انا سال. صدق اللي قالوا الحظ الشلقة والبلقة. ايه انتي تعالي عشان تجابين عريس الغفلة. ها يا ابويا، بطل عيونك وذنيك وكل الحواس الباجية عندك. انت متأكد انك تبى تعرس وتاخذ هالسحر؟ هذا يوم المنى والسعد والهنا، يوم انا اخذ زينة الحريم. انا مو مصدقة اذني. انا يتني حساسية من رمسته. ايه بخبرك، اول شرط من شروطي كلام حب وغزل ممنوع. امي حرمة عودة، وكلام الغزل يصيبها بالنقرس وشلل الاطفال، ويصيبني انا بالاحباط. بسم الله علي، لا شلل اطفال ولا حصبة. قول قول يعلم خماس تفدح اللسان الحلو. قول امي. اللي تامريبي يا مخماس، انا حاضر. المهم وافقي على زواجنا ولا تحرميني من هالريم الجافل. والجمال القاتل. هي والله انه قاتل. طبعا المهر 300,000، وتحطه في حسابي في البنك، وتحط فوقهم 100,000 تأمين ضد الغير، و100 تعويض عن فقداني لحنان أمي، وممنوع أتطلق. مفهوم؟ إن شاء الله.